ياريد قبر سلاسي بحال بقتلت خلت مناسي تخاسيسو بقتلت زود هافتو نعد ملك عما أسرتي بقتلت مولو برهان لالا نا مكينة حدا قابل ممسح بسلست عمت صنع ما أسرتي كأسر تفريدو ولنا ورا من نسايو ياريد قبر سلاسي أبو كورنيل قبر سلاسي ناي بوليس كوميشن تقراي من كتل كوميشناريو ودبع السلطان سلالخوانا السو بمكتل كوميشنارنات لمرحو تكال زي شراو كوني وينصع كوني لنا اي نصبي زساوزي نخلت مناسي حلمي نخلت بيت سب لبي يسيرو زين سوات زين زودو ناي بيت سوا في الفلاتاو يعني را بيت سوا تحجز نورات السايا بيت سوا تورم نورات السايا مولو برهان بإنجينيرينج تمرق أسرح تدلي أو وصلت له مكينة بمقطعي هو تحلفه زومنا أسايزيهم نسأم مسدادهم كأكل عقبت حق حزي أما قالي هاليو أي هاليو من عينة حبريتها يقولنا يوم يلو إذا كنا ردنا نيو ميك حرقنا نيو متشوت خالنا نيو سقات كفترنا نيو مخناتو السخو حستي خونخي قال خو حستي خونتي حفت خو حستي خونتي لو ما أنتي أو لعل زودو أو لعل مولو برهان أو لعل ليديا أو لعل مهليت أو لعل سقي أو لعل هيوان اللي تجارنا كنا أو لعل خو أو لعل قال خي أو لعل حفت خي بعد سلطانات لو علم هم لموتشي لدقهم هم لموتشي جرام حقك خلصوا يا خلوي حقك استخاخلوا يا خلوي حق الكل سوا معاي زين خلت مساخي نحاتنا بيت سوي يوان أقدم إن معات هوت نيروان بحد صير قريب ما نيو فتحنا حتى لنا نحن هنا عشان لا بسألهم الجوس قاصر يخن تخون يخن تخون يخون لوز كامبين زيت حوسو عشان لا بسألهم فتحي لزودو